خارجة مسكينة كتشفي وكتبكي، من الزروالي كتألم وكتشكي، شاهد الزور سميتو المكي، بلا ما تعذبي روحك شدي الأرض وبركي. سلام الله عليكم اينما كنتم داخل الوطن وخارج الوطن، واهلا وسهلا ومرحبا بكم. فيديو جديد، موضوع جديد، partage واللايكات، الله يخليكم بحال الورود المزينه المشاميم، عمركم ما تدبروا باذن الله. وانا غادي نقول يا بسم الله. موضوع الحلقة غادي نهضروا على التقديم ديال اورغانزا والسيدة حنان، وغادي نهضروا على الخروج ديال اورغانزا مع السيدة فاطمة الزهراء شوف تي في. وحنا كنعرفوا السيدة فاطمة الزهراء والحنيه ديالها على العيالات، حقاش حتى هي امراة. انما غادي ندخلوا في الموضوع مباشرة. انا كنت بغيت هاد السيدة تهضر اشنو وقع في المحكمة والاحداث اللي دازت في المحكمة وباش حكمات المحكمة، لكن مع الاسف باللي خرجت وهي الزروالي. الزروالي دار ليا، الزروالي فعل ليا، بغيت نشد حقي بالقانون، بغيت، وبدات كدور في نفس الدوامة ورجعت لينا البوكريشه. وانا جيت نعاون هذيك الاسرة، وهذيك الاسرة على الاغتصاب. انت راه درتي عليه محامي، علاش درتي عليه محامي؟ لانه ضرب في القضاء، ماشي على قضية زنا المحارم، وحنا عارفين هذه القضية. لكن غادي نرجعوا لكلامك انت، نهار قلتي انا غادي نهني المغاربة من الزروالي، قلتيها بفمك وقلتيها بالقانون، ثم قلتي الا كان راجل يجي يدخل، فين غادي يدخل؟ انت مقيده في فرنسا، ياك مشيتي لفرنسا درتي شكاية، بقى شي من فرنسا دولة الحريات والديمقراطية والقانون الصارم. علاش كتبكي؟ شتي تبعت الزروالي هو غادي يعقدك، غادي يخليك غادية وكتشيري شي، ها غادية وكتشيري عا بوحدك، غتولي تهضري غير بوحدك. نتوما جوج دابا اللي كيتبين ليا ان الزروالي عقدكم ومرضكم، وما بقاش عندكم شي حاجة في الفكر ديالكم وفي العقل ديالكم الا الزروالي. تنوضوا بالزروالي، تريحوا بالزروالي، تعشاو بالزروالي، تغدوا بالزروالي، انتي ونقر الخشب. يا سبحان الله، ملي كتقولي على الزروالي انه تسريب البحث، اش من بحث؟ هذا راه تقديم. ونهار خرج نقار الخشب وقال لي بان راه امك عندها استدعاء نهار غادي يجيوها البوليس نهار الفلاني، ها شكون اللي وصل ليه المعلومة باش انت؟ لان انت هذه هي الطريقة ديالك، كتبغي تدفعي الناس القدام وانت ترجع للدور وبفلوسك شاريه كل شيء. لكن لقيت هاد السيدة حنان مطوره كثار منك وذكيه كثار منك، ولقيتي ايطو حتى هي ذكية كثار منك ومطوره كثار منك، لانك انت اعتقدتي انك بفلوسك غادي يمكن لك تشري كل شيء. ها انت اليوم تقدمتي انت السيدة حنان شحال؟ 2000 درهم غرامة، ولكن يمكن لها تتابعك، يمكن لها تتابعك بالكذب، الدعاية، شاهد الزور. أنا اللي بغيت نسول الإخوان والأخوات، هذا شاهد الزور باش هو اللي كان كيمشي عند حنان دائما وكتهلا فيه وتدخلو لدارها وسط ولادها وواكل وشارب ويشدد حنان. انا حتى الطعام ما بقاش يقر، ورا الطعام ما بقاش يقر، وبنادم مع الفلوس وجاليه وجمعوا البزاطم ديالكم ولا تعطيو حتى واحد واخا من عمي عمارة وجبد، راه ما بقى ما يدار. واش هو كلا الطعام معاها وشهد الضد، يلا كي غادي نديرو ليها؟ ولكن انت تبعت الزروالي، لان انت اصلا جيتي طحتي من السماء. عا باش نفهمك واحد القضية، جيتي طحتي من السماء وقلتي انا يمكن ليا هاد السيد نطيحو، غادي نسوسو، عندي البنكه وعندي باش نتحرك، وهذاك راه الحرب اللي دوز، وفين غادي تبان هاد الحرب ديالك؟ راه هذا غادي يعقدك وغادي يمرضك. شتي الا تبعت الزروالي والله الا كنتي مريضه قسما بالله. هما نقى الخشب صافي راه فوت، شي نقى الخشب فوت، الله يكون في العوان. اش غنديروا ليه؟ ودابا الاشكال ان الانسان تحرق ومازال تيقول الكلام الخايب وتيسب وتيعاير. واش هذا انسان؟ هذا بشر، هذا بشر. النار، عرفتي اشنو هي النار؟ تحرق بالنار وما حشمش. عاد بحال هاد النوع غادي يحشمو. ايوا دابا شنو صبرتي؟ يلا ها انت خرجتي في الشوف تيفي، وها انت بقيتي تنوحي في الشوف تيفي، ومن بعد ياك مقيده به في فرنسا. سيري لفرنسا، سيري عند الفرنساويين، قول لهم افرنسا افرنسا نتوما مالكم ما حركتوش هاد الشكاية ديال الزروالي، وراني وحلت في المغرب معاه، وهذا جيت هنا تاني وليت واحدة معاه، مازال غتوحلي معاه. هذا المشكل تخافي يوصل عليك الطاليان. انا الدور اللي في الخوا غادي يقيدوك توا في الطاليان. ولكن شوفي شحال هاد الفلوس اللي كتخسري، اش غتصوري دابا من هاد الشيء؟ ها انت جيتي دابا بالطيارة وسيمانه انت هنا تخسري طا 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 طا. ها هي خرجت لك كيت مع السيدة حنان، غادي تجي تاني السيدة ايطو، راه الزروالي قال لهم عاونوا السيدة ايطو باش دير شكاية مضادة. يعني غادي يولي اي شكاية تحطيها غادي تلقاي قدامها شكاية مضادة، وغادي تولي تريحي وسط المجرمين في كل جلسه، غادي تريحي وسط المجرمين. اشنا هذا؟ واش نعمه من عند الله ولا سخط من عند الله؟ نتوما يا اللي غتجاوبوني ماشي انا. وراه الزروالي ما قدوش عليه. فين غادي تباني انتي؟ فين غتباني انتي؟ اللي عاد جيتي والبارح وكل مرة خرجت بكي الزروالي الزروالي الزروالي. كيما هاد الزروالي اللي دار لك، راه انتي اللي بديتي. علاش كتكذبي على فاطمة الزهراء مثلا وكتقولي لا انا ما بديتش، حقا راه خرج في واحد القناة عند واحد صاحبو وكيمعني عليا انا، وراه ديك هضره خاوية. في قناة صاحبو كيمعني عليك، قناة خاوية، هضره خاوية. ولكن انت اللي خرجتي وانت اللي قلتي غادي نهني المغاربة كاملين 40 مليون. الزروالي ما كتعرفوش 40 مليون في المغرب، راه الوزير الاول وما تيعرفوش 40 مليون في المغرب. واش السيد اخنوش هو الوزير ولا شي واحد اخر؟ راه كاين اللي كتقول لي هذا هو الوزير الاول، تيقول لك حتى بصح ها ويلي اش كتقول؟ هذا اي راه هذاك هو الوزير الاول، هو ما عرفوش اصلا. عاد جيت هنيتي شكون انتي مثلا؟ الوزن ديالك، القيمة ديالك داخل المجتمع المغربي. راح نحترموا الجالية، والجاليه عزيزه وغاليه وعندها مساهمات كبيرة بالنسبة للدولة، ولكن الانسان هو اللي كيحترم راسو وكيوقر راسو وما كيدخلش الصداع، لان انت اللي دخلتي المشاكل. راه السؤال المطروح هو التناقض ديالك، كيفاش بغيتي حقك من القضاء وانت درتي محامي على واحد السيد ضرب في القضاء، وجاية باغا تحاسبي انت مع الزروالي وباغا تحاربي انت مع الزروالي، حقاش عاد فايق لك انت من النعاس. علاش الانسان ما كيمشيش على قدره وما يتدخلش في ما لا يعنيه؟ دابا شنو صورتي؟ بنت سعاد راه شاده طريق اخرى، راه كلشي تخلى عليك. دابا شكون اللي بقى معاك انت؟ يلا قول لنا شكون اللي بقى؟ انت كلشي تخلى عليك، كاع اللي كانوا معاك تخلاو عليك، بقى معاك نقى الخشب، الا ما قمقمتيه ما يقمقمش، هذا قمقم ويقمقمك، يعني غادي تبقاي عايشه على الابتزاز دائما. اللي بغيتيه يوقف معاك خاصك تعطيه، ما كاينش اللي غادي يوقف معاك فابور. ما الزروالي واقفين معاه الناس فابور، إيه بلا ديال ها عمي عمارك يعطيني شي ريال، الزروالي ما تيعطيني الحمد لله حتى شي حاجة، الزروالي يخرج عني، او اي واحد قريب الزروالي مثلا وقال لي هاك هاتي على قبل الزروالي، إيه يخرج يقول لي على الله عليك. ولكن حنا عرفنا السيد تظلم. غتقول لي دار اخطاء، دار اخطاء، كنا كنديروا اخطاء، راه من عبد ربي كيدير خطا. انا غنقول لكم واحد القضيه. واحد النهار بغيت ندير واحد الفيديو، ولا مازالين كتذكروا الفيديو راه حطيته، ولكن ما فيش ديك الله يخليكم بحال الورود اللي مزينة المشاميم، عمركم ما تبالوا باذن الله. قطعتها. علاش؟ لان لساني خاني. وفاش غادي نقول لكم الله يخليكم بحال المشاميم عمركم ما تبالوا باذن الله، قلت الله يخليكم بحال المشاميم عمركم ما تزيانوا باذن الله. وكون خليتها دازت، ويلاش غديروا ليا؟ ويلي عمي عمارة، هادشي اللي غادي نستاهلو عندك والتعزيز علينا وهادي. ولكن لسان غدار. وهادشي علاش انا وليت حريص على الفيديو. علاش؟ لان كتعاود باش ما تطيحش في زلة لسان، كي تنقولوا بحال هادي اللي كتقول زلة لسان، راه اشكال كبير. راه الواحد راه احترم تحترم. راه جبدتيني غادي نجبدك، سبيتيني غادي نسبك، عايرتيني غادي نعايرك. وصلنا للمخزن راه غادي نوليو بجوج بحال الكلاب. راه تا واحد ما غادي يكون في الزينة. راه فاش كتدخل المحكمة راه كتحط مع المجرمين في قفص الاتهام. ما فين كتحط؟ كيجيبوا لك العماريه والزفه. الله يعفو علينا وعليكم. ايوا ها انت خرجتي دابا ونشوفوك اشنو صورتي. وما غتصوري عندك من الزواج. احلى تعظيم السلام.